كتير منكم بعتولي هو مفيش غير فطار وغدا، مفيش عشاء. ايوه يا جماعه، ساعات بتعشى مثلا زبادي ولا حاجه. ده لو انا اتعشيت. النهارده بقى هنعمل مع بعض يعني سناكس كده ما بين الوجبات، بس انا بصراحه بعتبره وجبه كامله ممكن اتعشى بيها، لان هو مشبع جدا. وما تاخدوش منه كتير لان هو الكتر منه هيتخننا. طيب ايه هو؟ جبت واحدة افوكادو. اختاروا اللي قشرتها بني محمر دي، بتكون ألذ كتير من اللي قشرتها خضراء، وبتكون كده حلوة، ويعني ما تكونش ناشفة قوي وما تكونش طرية قوي. ناخد بالنا. بدأت كده يعني شقتها من النص وطلعت البذرة، طلعت معايا بسهولة لأن هي كانت مستوية. أخدتها كده بالمعلقة زي ما انتوا شفتوا. هضيف لها بقى موزتين. على فكرة الموز صغير بس هو يبان في الكاميرا كبير عشان مقربة الكاميرا يعني. هحليه يعني بمعلقة واحدة من العسل النحل. وممكن تبدلوها بدبس التمر، بيكون طعمه لذيذ جدا، بس انا خفت ان في حد ما يتصل ما يحبوش ولا حاجة، فاشتغلت بالعسل النحل. كمان ضفت كوباية من الحليب. المفروض نضيف اكتر، انا بصوا هتشوفوا القوام تقيل قوي. بس انا بعد كده لما جيت اشربه حسيت ان هو تقيل، فزودت شوية حليب كمان، وقسمت بقى. قسمت الكمية على كوبايتين. خلاص خلطته كده بالهاند بلندر، اظن مفيش اسرع من كده، واعملي نقطة فبشيلها. عشان نكمل بقى قيمته الغذائيه. بص هو تقيل ازاي. زي ما قلت لكم انا بعد كده خففته شويه. عشان نكمل بقى القيمه الغذائيه، حطوا اي نوع مكسرات. المفروض ان احنا نحط كاجو يعني، بس انا كان عندي عين جمل لذيذ جدا ومشبع يعني. وبرده من المكسرات الصحيه. ممكن كمان شويه لوز ني، هيبقى حلو قوي. كده عملنا مع بعض مشروب الافوكادو بالموز. طعمه لذيذ كده، هتحسوا ان انتوا حليتوا بجد، وبألف هنا وشفا.